انت بتعمل كده على العوضي عشان عايز تشتغل معاه، ده صح؟ بس قول بصراحه كابتن مينا. بص سيبك من الرسائل وسيبك من الكلام ده كله، انت عملت كل ده عشان خاطر تطلع ترند؟ بصي باختصار شديد جدا، بصراحه انا لو عايز اعمل ترند ما كنتش شلت كل الفيديوهات من على الصفحه يعني انت شلتها؟ كلها. ليه؟ عشان اوصل المسج دي ان انا مش فارق معايا. يعني انت ما شلتهاش عشان انت خايف من ايه؟ من الانتقادات الكتيره جدا اللي انا دخلت شفتها؟ طب ما هي الناس من كلها الناس كلها تقريبا بتقول لك ان انت غيران من العوضي. طب ما هي من اول الشهر الانتقادات دي شغاله، وكل ما تنزل انتقادات بنزل فيديو تاني. يعني اشمعنى انا يعني انت جاي اخر الشهر تخاف؟ طب ما انت من اول الشهر انت على راي كلام الناس انت مالكش حاجه غير العوضي طب معلش برضو لما انت تشيل الفيديوهات انت كده بتقول للناس انا كده خفت او انا كده خالص. انا كده فعلا غيران منه. لا بص اقول لك على حاجه بقى. لا آه. بس انا عايز اديكي معلومه صغيره في السوشيال ميديا. اللي تمام. عايز يجري ورا الترند هو مش هيفرق معاه اي حاجه. هو مش هيفرق معاه اي حاجه، مش هيعمل ولا- حساب لاي حاجه نهائي نهائي. لكن انا حبيت اوصل، وعلى فكره الفيديوهات دي لو كانت اتثابت كانت مشاهداتها عماله بتزيد، مم. لان فيها حاجات كانت داخله على 10 مليون مشاهده. طب ما كنت انا اولى بقى بالترند وبالنجاح ده، واللي يزعل يزعل. لكن انا قلت للناس انا كان اهم حاجه عندي المسج ان انا اوصلها. بص هقول لك على حاجه، انا مش هجامل حد، على حساب ضميري في شغلي. في بعض الكومنتات لناس بيقولوا لك انت بتعمل كده على العوضي عشان عايز تشتغل معاه، ده صح؟ بس قول بصراحه. طب هو بالاولى يعني لو انا عايز اشتغل معاه ما انا كنت اطلع اطبل له، كنت اطلع اجمل في كل حاجه واقول له انت اكس رقم واحد في كل حاجه، ما زعلوش مني لو انا عايز اشتغل معاه. يعني نفهم من كلامك ان الناس مش متابعه الفيديوز بشكل صحيح لا او يعني ما بتسمعهاش. اصل في ناس كانت بتخش تقول ايه انت يعني في ناس بتحط كومنتات يا جماعه من قبل ما تسمع الفيديو. طب صح كده؟ طب انت لا يعني انت بتنتقد وبتنتقد مش عارف ايه، ولو انا عايز اشتغل معاه، طب ما انا بالاولى ان انا المفروض ان انا اطلع على طول اقول له انت وكل اللي معاك ده انتوا نمره واحد. يعني افهم من كلامك ان في ناس بتنتقدك من اجل الانتقاد وخلاص، لكن مش بتنتقدك عشان فعلا بتحب العوضي؟ لا هو في لا هو 100% من الناس اللي بتنتقد، او بنسبه كبيره جدا منها يعني هي محبه للعوضي بس من غير ما تفكر او من غير ما تشوف الرساله ايه. بس هو ده في الحالتين شاف او ما شافش، هو الفيديو مش موجه ليه.